الصوت. جماعة son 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 test test 1 2 10. Test test son test fort. مهندس الصوت راهي عنده خدمة كبيرة حتى هو، كيما مدير تصوير، كيما اللي مسؤول على الصورة، هو تاني مسؤول على الصوت تاعه. بصح ماشي غير يسجل برك، لا يسجل ويميكسي، parce que عنده ميكسات هنايا spécial، يعني حتى يبعث لنا ال son مليح ومريقل، ومن بعد كي يكمل رايح يكون هنا في la carte يديه directement لل data manager باش يدير شي la matière. الطابله تاعه c'est simple، ما عندهاش بزاف صوالح، بصح عندها بزاف خدمة. مثلا عندها les HF محطوطين، عندها la perche، parce que كاين واحد les scènes اللي ندوهم ب la perche، وكاين واحد les scènes اللي ندوهم ب les micros aux HF. Batterie باش نشعلوا هاد la mixette. كل اش ترى يدير هنا جماعة؟